هونيك بعدين هون. افزع منه يا هيفتين، يا هيفتين، يا عرب بينكم يا عرب. نحن بس بعشت الله بس. واحد، يلا واحد طالع فوق. وحيد لأمه، أمه ما شافته لسه، والله ما شافته أمه. وحيد لأمه، وحيد لأمه ما شافته أمه، ما شافته. بس دمك ما برو هيك هدر يا أحمد، لا والله، لا وعزة رسول الله دمك ما برو هدر. الشهيد أحمد عز الدين استشهد في جبهة الخالدية ومقاومة سكان حي البياضة ب7/10/2012. زدت هذا خالص. بس بشار فشر، ها فشر بشار. تراجع، ما بتراجع لهنا. لا طالعين لا الله وطالبين الشهادة لهنا. نحن الحمد لله شهداءنا كلها تضحك حاجة أو كمان. والله لآخر نقطة دم لنت مقاوم. بإذن الله. لك والله إذا ما بتم غيرنا ها لنت مقاوم. بإذن الله. بعون الله. حسبي الله ونعم الوكيل فيكم يا عرب يا اسلام. حسبي يا الله اخي، وين الاسلام لك يا اخي؟ وينه؟ اي اسلام واي دول كفار، دول ما اسلام. ما لهم دايرين، ما لهم دايرين، دايرين بس يطلعوا على فرنسا وعلى امريكا وعلى ايطاليا. دول اردوغان بيروا لعندهم. وخايفانين من بشار، كل خايفانين من بشار، كلها خايفانين من بشار، بس نحن ما خايفين من الله. نحن بفرد وبارودي وعم نقاوموا لبشار، وانتم دول عظمى ما عم تسترجوا تحكوا. والله فرد وبارودي والله بعون يا الله. حيف على العرب وعلى اردوغان. يا حيف. اردوغان ضحكوا عليه بكلمتين اخي، اعطوك مرة سكوت. له نص الناتو تركيا اكبر قوات جيش بالناتو. يا اخي شلون اذا ما راح على روسيا لعند هنيك قاعد معاهم هون بيقلعوا لهم اذا ما اشتغل مع بشار. الله يفرجينا نهار فيك يا روسيا، ان شاء الله بصير عندكم افظع من هيك. انتوا والصين، انتوا والصين، انتوا والصين ان شاء الله كل شيء خايم رؤساء العرب. المين ما الصين؟ الصين فشلت تكون الصين. هلا استهداف الصيني والروسي اهم من كل شيء. كل شيء اهم، ما في ما في.